بيكو. النهارده هكلمكم عن فوائد المخدرات وعن التحاليل اللي الحكومة بتعملها لتنقية الجهاز الإداري للدولة من المتعاطين. هو ده يا ريس شتموني يا عترة المؤلفين يا مكيفة. لو كنت منهم هقولك على الخطوات الأربعة اللي لازم تعملها قبل التحليل. قبل كل حاجة إلهي يا رب اللي ما يعمل لايك وسبسكرايب يتقفش ويحللوا له ويتفضح. أما اللي عملوا سبسكرايب وبيشجعوني ليهم كل الحب والتقدير. يلا بينا على الحلقة عشان ما نهريش كتير. المفهومية في الملوخية. المفهومية في النملية. صباح الخير يا محترم. السيستم واقع، فوت علينا بكره. لا حضرتك اتفضل انت معانا دلوقتي. اتفضل فين؟ مين حضرتك؟ احنا بتوع تحليل المخدرات. مخدرات ايه يا باشا؟ هو احنا لاقيين ناكل عشان نشرب؟ هتتفضل تحلل ولا نكتب ممتنع وتترفد زيك زي المتعاطي؟ لا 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 لا، متعاطي ايه؟ ده انا اللي متعاطف معاكوا والله. انتوا بتتعبوا قوي. احلل يا باشا طبعا، احلل وماله. قوم معايا عشان تملك كوبايه. ايه ده؟ الله يخرب بيتك، ده انت هتتعدم مش هتترفد بس. خير يا باشا، كفالة الشر. خير ايه؟ ظهر في عينتك حشيش. حشيش ايه بس؟ ما تصلي على النبي في قلبك. دول نفسين شربتهم الخميس اللي فات. اصله لولاهم بشوف المدام شبه جونيور اجايب بتاع الاهلي بالظبط. وظهر كمان ترامادول. يا بيدو القرصين مسكن بضربهم عشان اعرف انام. بعيد عنك، عندي 4 فقرات بفواصلهم في ظهري. طب والاستروكس؟ الله يخرب بيته شحت القهواجي. 100 مرة اقول له ينظف الحجارة مطرح ما بتشرب العيال السيس. مفيش فايدة، اكيد لحوست في الحجرين بتوع الصبح. طب والكحوليات هتقول فيها ايه دي بقى؟ يا كبير كحوليات ايه بس؟ دي ازازة بيرة خدت منها شفطتين في حنة بنت ام معوض عندنا في الحتة. ما هو كان عليا نقطة عقبال ولادك وكنت بردها. يا صبر ايوب. طب وحبوب منع الحمل بتعمل في عينتك ايه؟ لا يا بيه، الكدب خيبة. دي بقى انا باخدها من ساعة ما الريس قال على موضوع التحاليل. اصلهم بيقولوا انها بتغطي على المخدرات وبشرب معاها خل كمان، بس واضح انها ما غطتش حاجة. ده في حاجة تانية سودة مش باينة كويس. انت بتشرب ايه تاني؟ المر يا باشا، ده اكيد المر. بتهزر. عموما انا مضطر ارفدك. ترفد مين يا باشا؟ ده انا عليا قروض واقساط، لو اترفدت اتحبس. ترفدوني وما اخدش معاش وتشطبوني كمان من بطاقة التموين ونقاط الخبز. ماليش فيه، ومصر مش هتطبطب على حد خلاص. ليه يا كبير؟ انا زعلت مصر في ايه؟ يا عم حقك عليا انت ومصر، ومش هعمل كده تاني. خلاص يا حبيبي كمل اول. حس كده بقى، يبقى حبسه بحبسه وهقتلك دلوقتي واشرب من دمك. برضه هتترفد لان الدم هيظهر في التحليل. انا يا اما انا اللي جبت ده كله لنفسي. مسا على الناس الكويسة. مين اللي قال بقى ان المخدرات ملهاش فوائد؟ تعالوا نبدأ حلقة النهاردة بنبذة سريعة عن فوائد المخدرات للي مش عارف. أنا عارف. الفايدة الأولى للمخدرات إنها بتحميك من أعراض وأمراض الشيخوخة اللي بتصيب كبار السن. المدمن ما بيمرش بأعراض الشيخوخة أبدا طول حياته، وده لأنه بيموت بدري بدري وما بيوصلش للسن اللي يتقال له فيه يا جدو. الفايدة التانية للمخدرات إنها بتحميك من سرقة بيتك. قول لي بالله عليك، أنهي حرامي ده أبو قلب ميت اللي هيخش يسرق بيتك وأنت عمال تكح طول الليل وصوت كحتك جاي بآخر الشارع؟ مام تعالي خديني يا مام، تعالي خديني يا مام، أنا بعيط يا مام. نيجي للفايدة التالتة والأهم. المخدرات بتحافظ على أسرتك. إزاي؟ أقولك. المخدرات بتشطب على اللي في جيبك اول باول، يعني مش هتقدر تتجوز على مراتك لانك كحيان. الراجل الخسيس الناقص اتجوز عليكي ومروق نفسه مع البنت الجديده جوه.
نيجي للفايدة الأخيرة، السلام النفسي. يعني تبقى عايش في كوكب تاني لوحدك، لا ليك دعوة باللي فرحان ولا اللي زعلان، عايش سلامك النفسي مع نفسك وملكش دعوة بحد، لا بتبر والديك ولا بتحسن لمراتك ولا بتربي عيالك. هي حالة واحدة عايش فيها، اسمها عايش في البسبوسة. تخلص الجرعة تخش على اللي بعدها أوام، قبل ما دماغك تاخد بالها إنك إنسان وليك رسالة ودور في الحياة. حد شاب بقه يا جدعان؟ بس كان عايز يشرب قهوه. دي يا حضرات أهم الفوائد اللي ممكن نقولها عن المخدرات. سيبك بقى من الفوائد التانية العلمية والمعملية. حاجة زي نبات الخنب مثلا، زي ما بيطلع منه أفيون وحشيش وماريجوانا وبانجو، بيطلع منه علاجات ومستخلصات تدخل في صناعة الأدوية. بس أنت ما بتروحش تجيب قنباية وتقعد تعضعض فيها عشان تتعالج. ده بانجو يالا، هو بعينه وبذره بانجو. عندك مثلا الكوكايين والمورفين والهيروين، كل دول في الأصل كانوا علاجات، لكن بتستخدم بنسب طبية وبتمر بمراحل كتير وبتستخدم بإشراف طبيب. اديك انكشاف وطلعت في الاخر كيف طاطوره او باب. في أوروبا مثلا دول كتير اتجهت لتقنين الحشيش، يعني تروح تشتريه من السوبر ماركت وليك حصة معينة مش سبهللة، عشان ما يبقاش ممنوع فما يبقاش مرغوب. انا شربت حشيش يا سعاد. وده انعكس على المجتمعات دي ان نسب المدمنين فعلا قلت، وده اكيد راجع للثقافه والوعي الصحي والطبي والبيئي عند مواطنيها. لكن للامانه التقنين ده ما ينفعش يتقلد في دول العالم الثالث. انا محتاج حته حشيش، لا مش كبيره، صغيره، حاجه تكفي 5 سجاير. يعني لو نزلنا الحشيش مثلا على بطايق التموين هتشوف مهازل وطوابير على البقالين. كفايه عليك قرطاس تفوز بيه. ماشي. نمشيها بوز بس. وهينشأ نشاط جديد، وسوق سودا وسوق بيضة ونقط خبز تتبدل بصوابع ونصاص. وعشان الرقمنة والتحديث اللي داير في البلد اليومين دول ممكن يتعمل ابلكيشنز ومخدراتك تجيلك لغاية البيت. ومع التطور هيتعمل اوبشنز جديدة طبعا، تقدر تشحن موبايلك وتقضي وانت في السرير، ولو رصيدك خلص ممكن تستخدم خدمة سلفني نفسين او حششني شكرا. الخلاصة يا بهوات ان في مجتمعاتنا التغيير لازم يجي من فوق مش من تحت، زي التحرش كده. لما تعرف انك لو قلت لواحدة مسا مسا يا بطل تنتص 2 سنين سجن هتحترم نفسك، مش كده ولا ايه؟ ولاننا بنبني دولة جديدة بفكر جديد وروح جديدة كان لازم يتعمل قانون لمكافحة الخراب المستعجل ده. المهم القانون صدر وتصدق عليه خلاص وهيتطبق. طب ايه العمل؟ ايه الخطوات اللي ممكن تعملها قبل ما يحللوا لك؟ مبدئيا كده التحليل عشوائي، يعني نسبة انك تتقفش كبيرة جدا، وفكك من اللي بيقولك خد حبوب منع الحمل قبل التحليل. حبوب منع الحمل بعد اذنك. حبوب ايه؟ منع الحمل. منع الحمل اسمها ايه؟ سمية عبد السلام. ايه يا عم؟ ايه يا عم ده؟ هي مين دي اللي اسمها سامية عبد السلام؟ مدام سمية سيد عبد السلام. وانا هطلع لها بطاقة نوعها ايه؟ انثى. اطلع بره يلا. اوعى هيجيلك اضطراب هرموني والحاجات اللي شغالة عندك ممكن تعطل ويبقى شكلك عرة قوي في البيت، فاهمني طبعا. انا ما بعرفش. ده اللي يقول كده يبقى مفتري، اما انت ما تعرفش انا اللي هعرف. وبرضه فكك من الجماعة بتوع اشرب خل يا برنس، عشان الخل لوحده كده بيهري الكبد والمعدة، ومش عشان تعمل دماغ تقوم مبوظ بقية الجسم اللي شايل الدماغ دي. يعني عشان تعند مع الدولة وتفضل تتعاطى هتتسوح وهتترفد من شغلك، ولو واخد قرض أكيد مش هتقدر تسدد فهتتحبس، وبالتالي لا بنتك هتلاقي اللي يتجوزها ولا ابنك هيعرف يخش شرطة. يبقى الحل إنك تبطل، ودي سهلة مش صعبة قياسا باللي مستنيك لو اتقفشت ومستقبلك أنت وأسرتك ضاع. فكر كده هتلاقي عندي حق. ركز بقى في اللي جاي، 4 خطوات أساسية لازم تعملها قبل التحليل ما يجي. الخطوة الأولى إنك تصدق إن كل المخدرات بتتبطل عادي، سواء بطلت من نفسك أو رحت لدكتور أو مصحة أو اتصلت بالنمرة بتاعت الصحة اللي مخصصينها للي عايز يتعافى. بس المهم أنت بتشرب إيه، عشان مش كل المخدرات زي بعضها. تدفيها بإيدك تحن وتبقى ملبن وريحته مفوحة وكرفها أعلى من كرف جدك. عيب يا سي مزاجنجي ما تقولش كده، ده انت راجل كيف. يعني مثلا مدمن الخمور بيحتاج اسبوع قبل التحليل عشان الكحول ما يظهرش في تحليله. البرشام بانواعه بياخد له 2 أسبوع عشان يخرج من الجسم، اما الحشيش بياخد له حوالي شهر ونص. المهم انك تبدا حالا وتستغل الاوبشن بتاع القانون انه مش هيتطبق فورا. لسه في مهله كبيره تقدر تكيف فيها اوضاعك، مش تكيف دماغك. الصنف الموجود معايا ده ما نزلش البلد من 50 سنة. على ابوه لابو امه الواحد يشرب ده برخص. فعلا دي مهزله،
جرام الذهب ب 12 جنيه وجرام الحباب ب 15. الخطوة التانية اشرب مية واعرق كتير. اعرق كتير. انزل اجري، روح الجيم، العب كورة، خد مراتك وانزل ابحثها ماشية على الكورنيش لغاية ما رجلها تورم فتبطل تقولك فسحني خرجني. اعرق كتير تخف بسرعة. الخطوة التالتة ما تاخدش مسكنات وخلاص مع نفسك. لو تعبان روح للدكتور يكتب لك دواء. بلاش فتي وجري على الصيدلية. المسكنات بتظهر مخدرات في التحليل يا بهوات. عيب قوي تبقى مبطل مخدرات وتتقفش بكونجستال ولا بنادول. اشرب مية واعرق كتير. كده تمام، عملت اللي عليك. فاضل الخطوة الرابعة ودي أهم خطوة في رحلتك نحو عالم جديد خالي من المخدرات. قرب من ربنا، ادعي وصلي وقول له يا رب ساعدني، أنا عايز أبقى كويس، وصدقني محدش هيعينك ولا هيساعدك غيره. نويت أصلي ركعتين لله. الله أكبر. لا لا لا، ده أنا عاملها قبل منك. واوعى تنسى اشرب مية واعرق كتير. بعد ما تبطل وحياتك تبقى في امان اكيد اكيد هتدعي لي. دكتور عارف عرفة ترعة ابو المفهومية.